بداياتي وانا صغير، يعني وانا صغير تولعت بالطيور الزينه وحبيت هذا الشيء، شفت شيء جميل يعني ما يتعب وما بيه خساره، فهويته من البدايه ولحد الان. انواع الطيور، اقبال الناس على الطيور. انواع الطيور منها الكوكتيل، الغنادير، البغبغاء بانواعه، الكناري، طير الحوب والفنجز، بعد هوايه انواع الطيور الزينه. شوف اقبال الناس على الطيور اكثر شيء على اليمن. يعني هسه اكثر شيء اللي اقبال الناس على الطير الحب والفنجز والكوكتيل، ذن يعني اكثر شيء اقبال الناس عليهم. ليش اقبال الناس يعني يكون اكثر شيء على هذا؟ يعني فد شيء جميل، يعني اكثر شيء ياخذون ذكر وانثى يحطونهم قفص صغير، يعني فد منظر بالبيت او مكتب بالمحل، يخلون فد شيء جميل يعني. يعني التكاثرين اكثر بهذه الفتره شلون يعني لا بالصيف التكاثرين يقل، بس بالشتاء لا، بالشتاء بشهر الرابع بشهر العاشر لا، يختلف موسم التزاوج يبدي. يعني نشوف احنا مع الطيور عندك اسماك. اي شلون هاي الاسماك يعني تربيتهم، احواضهم؟ كل حيوان له حياة خاصة، يعني هسه الكوكتيل يختلف عن الفنجز، الفنجز يختلف عن الكناري، الاسماك هم انواع، من الجولد، من الانجول، من الكوبي، من المولي، من الاسماك القريش، كل شيء وله حياة خاصة. هم الناس هاي الفترة عليه اقبال هواي هاي الاسماك. الكناري حياته خاصة يختلف عن جميع الطيور الزينة. الكناري بالتزاوج يتعب، يعني الناثية تحطها واحد، الفحل تخليه واحد، يعني يبدأ عملية تزاوج عن طريق الصوت، الناثية تجهز تذب الطير وياها، يبدأ عملية تزاوج ويتكاثرن. جميع الأصوات يعني من أصوات يعني حلوة جميلة كلش، يعني يوصل حد 12 صوت 14 صوت، يعني يسمونه تغريد فول، هذا المرغوب هسه أحيانا بالمحلات، وسعره يختلف عن سعر البقية. الاكل مالتهم شلون خاص؟ الاكل خاص، كل نوع من الاسماك له اكل خاص. الكوبي اكله واحد، الكولد اكله واحد، الانجول اكله واحد، المولي اكله واحد، القريش اكله واحد، من سمك البغبغاء ومن الاوسكار، كل من اكله واحد، وقلت لك كل من حياته الخاصه. جاي يقل التكاثر خاصه في فصل الصيف، السبب شنو؟ الجو حار ما يساعد، جونا احنا ما يساعد، بس من تخلينا بمكان بارد لا، يبدا عمليه تكاثر كانه ما شتاء، كانه ما موسمين، بس بالصيف بالشتاء لا يختلف، موسمين يختلف، هو يبدا موسمين بالشتاء.